السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. التغلب على صعوبات الحياة. كلنا كبشر بنعدي بفترات صعبة. اذا كنت انت غني او اذا كنت فقير، بتعدي عليك فترات صعبة. هي الحياة كده، ما ينفعش تكون حلو على طول ولا وحش على طول. بس احنا نقدر نتغلب على الوحش اللي فيها، اننا ما نستسلمش. في اوقات كده بنحس ان الدنيا كلها جاية علينا، وان انت ما بتبقاش طايق حد حواليك ولا طايق الناس ولا طايق اي حاجة، وده بسبب انك بتمر بظروف صعبة. بس في ناس بتخرج من الظروف دي اقوى من الاول، وفي ناس بتفضل في القاع وتستسلم للأسف. وده طبعا على حسب وعيك ونظرتك للموقف. في مشاكل كتير بتحصل لنا في حياتنا، ومن أهمهم تراكم الصدمات عليك. خسارة بقى، مثلا فلوس، موت حد عزيز عليك، أي حاجة. المشكلة إنك شايل على دماغك كل اللي فات، مش قادر تنسى الماضي. اللي حصل ده حصل في الماضي ولازم تنساه. لازم تغير اللي جاي، تغير المستقبل. اللي فات ده انتهى خلاص. تاني حاجة ممكن تحصل لك اللي هو ضغوطات الحياة، وكل يوم شغل وكل يوم ضغط نفسي وجسدي وعقلي. فلازم تهدى على نفسك شوية. لازم تهدى على نفسك شوية، لأنك كده بتموت نفسك بالبطيء. ومش عايز يبقى عندك دايما إحساس بالفشل، وإن كل الأيام شبه بعض. انت اللي لازم تغير الأيام دي. عارف إن عندك وحدة وفقدان، وإن محدش من الناس اللي حواليك فاهمك، بس انت ما عندكش حل تاني غير إنك تساعد نفسك بنفسك وتقف جنب نفسك. لازم تدعم نفسك وما تفضلش تجلد في ذاتك. انا اللي عملت كده، انا مش نافع في حاجة. الكلام من النوع ده بيبوظ دماغك وبيبوظ حياتك. ودايما بتخاف انك تبدأ في اي حاجة، بتخاف من اي حاجة تقابلك، بتخاف من المستقبل. دايما عندك خوف. انا عايزك تهدى من كل اللي انت فيه ده، وعايزك تعرف ان ربنا عز وجل موجود وشايف كل حاجة، وان لو انت فعلا عامل اللي عليك اكيد ربنا هيكرمك. وبعدين عايزك تعرف ان كل ما الدنيا بتتقفل بيبقى في حاجة افضل جايالك. اهم حاجة تستمر وتتوكل على الله. اهم حاجة لو واجهتك اي مشاكل تحلها بكل وعي وايجابية. وتاني حاجة انك دايما باصص لحياة الناس. ده معاه، ده مش عارف ايه، ده كان افقر مني وبقى اغنى مني. الكلام ده مش هينفع. وخلي عينك على حياتك. بس انا عايز اوضح نقطة صغيرة كده، ان الظروف الصعبة بتعمل رجالة. الظروف الصعبة دايما بتخليك اقوى. وبعدين يعني لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ربنا مش هيحطك في مواقف اكبر منك، فاكيد انت هتقدر تتغلب على المواقف دي. ومش معنى انك خسرت حاجة واحدة في حياتك فانت خسرت الحياة كلها، لا طبعا. الحياة واسعة وكبيرة وفيها فرص كتير. بس قبل اي حاجة لازم تتوكل على الله وترضى وتصبر، ولازم تحل كل مشاكلك بنفسك. الحياة مش معاندة معاك انت بس، الحياة كده مع الناس كلها. لو في حاجة مضايقاك امسك ورقة وقلم واكتب، فضي كل اللي في دماغك. وياريت تقلل مصادر التوتر، وادي مساحة للصوت الإيجابي إن هو يتكلم. مش على طول بتسمع للصوت السلبي. ادعم نفسك بنفسك، وما تنساش إن مفيش حاجة بتفضل على حالها، وكل مر سوف يمر. الحياة كده مع الناس كلها، مش معاك انت بس. وانت برضو قوي مش ضعيف. وبكده تكون الحلقة خلصت. لو عجبتك الحلقة متنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد.